سمعت الردود الشاعر رضا، هل يوجد آية في القرآن الكريم تأمرني باتباع الأئمة الاثني عشر؟ إن شاء الله موجودة. اللهم صل على محمد. وين اللهم صل على محمد وآل محمد. إن شاء الله موجودة. أنا هنا أقدر أقول لك إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله أكبر. وهذا دليل على تنصيب الأئمة الاثني عشر. أي اللهم صل. إنما يريد الله يذهب رسول الله، إنما يريد الله يذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. آل محمد صلى الله عليه وسلم. آل محمد اللي هم مين؟ هل ابن عباس من آل محمد؟ هو ابن عم النبي صلى الله عليه وآله زي ما الإمام علي ابن عم النبي صلى الله عليه وآله. لا آل محمد، محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين، هذول آل محمد فقط.